مساء النور خواتاتي المغربيات وخوتي المغاربه. اليوم نهار كبير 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 بزاف عندنا، من بعد اسبوع عن الاعلان عن شرف تنظيم المغرب لكاس افريقيا 2025، اليوم الفيفا وبلاغ من الديوان الملكي كيزف لنا الخبر السعيد جدا ان المملكه المغربيه غادي تنظم كاس العالم ديال 2030 ان شاء الله باذن الله. والله يطولنا في عمرنا حتى نوصلوا لذاك الكاس ان شاء الله، ونحتفلوا مع خوتنا المغاربه في جميع ربوع المملكه، ولما لا المغرب يمشي بعيد، يمشي بعيد في هذيك التظاهره. اليوم كنعزي خوتنا الجزائريين، كنعزيهم بصح من القلب، وكنقول لهم البركه في راسكم. لا ديدي لا حب الملوك، لا بريكس، لا ستاربكس، لا كاس افريقيا، لا ملعب مانديلا، لا ملعب تشاكير، لا والو. بقى تابع المروك، غادي تبقى بلا ديدي بلا حب الملوك، غادي يركب فيك السكر، tension، الامراض كامله غتركب فيك، والصحراء غتبقى مغربيه. وديما المغرب، وعاش المغرب، اموت يا العدوه.